لتاني مرة أميرة الذهب في بيت نورت الذهب. بيت الذهب. نورت بيت الذهب. المرة الثانية كل مرة تجيني تنورينا. أنا باجي أتشرف بيكم مقابلتكم الحلوة الله يسعدك. لتاني مرة في بيت الذهب. أحلى ذهب. حاجاتهم حلوة جدا، بتبهر قوي بيها لأن فعلا مميزة. كام جرام؟ 160 جرام طبعا عيار 21. وده 750 جرام عيار 21 بالكف بالحلق. الطاسة كام جرام؟ 170 جرام. والله فعلا بيت الذهب، انا بقيت جزء من الذهب. شو رايك بيت الذهب؟ اجمل بيت ذهب. اجمل بيت ذهب. الأحلى من الذهب لباسة. الله يخليك، يقول لي الاحلى من الذهب لباسه، دايما كده يقولوا لي كلام كويس. في بيت الذهب. مع السلامه.